مازال ما لاحوش ليه. خيتي نجحات، مبروك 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 مبروك. لبسي شي حاجة خيتي، لبسي شي حاجة. هذا الفيديو كنتمنى من قلبي النجاح لكاع الدراري، والله يوفقكم في مسيرتكم الدراسية، والله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم، ويشوفوكم والديكم كيبغيتو. ولكن راه الباك راه ماشي نهاية العالم. جبتي الباك ديالك مبروك عليك، ما جبتيش الباك المرة الجاية ان شاء الله عطي الجهد وتقاتل وغادي توصل داكشي اللي بغيتي. غير هو الباك ما جبتيش راه ماشي نهاية العالم، متفقين؟ دخلت لها الوسواس قبل ما تشوف النتيجة، دابا دير لها الرقية الشرعية، دابا راه عرفتي سقطات ديك الساعة صافي سكنها شي جن، الله يستر. نقطة الختام، مسكوا الختام، مسكوا الختام، مسكوا الختام، مسكوا الختام، خلاص خلاص خلاص، رضخت أخيرا، ترضخ أخيرا الذهب. الله يخليكم ديما فرحانين. الحصول على النقطة كانت بمثابة فرحة ودهشة بالنسبة لي. ما كنتش متوقعة النقطة تكون مرتفعة، كنت باغا شي نقطة زوينة ولكن ماشي مرتفعة لهاد الدرجة. ومن استقبلت أنها أول جهويا ثم الأول وطنيا، صراحة فرحة لا توصف، زعما واخا من نوصف ما نقدرش. العمل ما كيقتصرش على غير سنة البكالوريا، ولكن العمل كيتقتصر من الأول، من أنك بديتي القراية خاصك تكون خدم بإخلاص وبجهد، وتكون البيئة ديالك بحال مثلا المدارس العلمية اللي وفرت لي بيئة زوينة، حتى هذيك لعبت دور كبير. الله يسهل عليك وبرافو عليك، اجتهدتي وانت دابا كتنالي داكشي اللي كتستحقي، برافو عليك. السلام عليكم، أنا أمينة رشدو، الحاصلة على أعلى معدل في امتحان البكالوريا. تبارك الله. ثاني هذه أمينة، هذه ثاني مرتبة يمكن بانت لي مور قتنا اللي عاد شفنا، هذه موراها جاب 19.48، هذيك جاب 19.61. تبارك الله. جهة سوس ماسة، تلميذة بمؤسسة قلب الحكمة الخصوصية، شعبة علوم فيزيائية الخيار الفرنسية دورة 2024-2025. كنقدم الشكر ديالي للأب والأم ديالي اللي ساندوا. ديال السير راه كلشي من الوالدين، كلشي من الوالدين، النجاح من الوالدين، السقوط من الوالدين، الرضا، أي لعبة الوالدين. تهلاو في والديكم، سمعوا لهم الهضرة. ولكن عاوتاني الوليدات حتى هما راه من الوالدين. كاينين شي والدين يا ربي تسمح لي راه ضغط الحياة كتضغط عليهم، كيضغطوا على ولادهم، بذلك ولادهم كيمساكن كيخرجوا مساكن ما كيقدوش على داك الضغط وكيخرجوا على السيطرة، كيوليو يديروا أي حاجة، يمشيو لأي حاجة باش يتنفسوا، وبذلك الولاد كيخرجوا على الطريق ولا كيتوقع لهم شي حالة، تيخرجوا في شي صدمة كبيرة، كتوقع لهم شي حالة بسيطة كيتصدموا. مع ذلك سمعوا لوالديكم، الرضا ديال الوالدين هي أهم حاجة في الدنيا. الدراسي ديالي، كذلك الأساتذة الإطار الإداري للمؤسسة اللي ما كيبخلوش علينا وديما كيكونوا موجودين باش أنهم يوفروا لنا الأجواء المناسبة للتفوق والتميز. بالنسبة لهذا المعدل صراحة ما كنتش كنتوقع أنني نجي الأولى في الجهة، ولكن نجيب معدل عالي كنت متوقعة، حيتاش من الأول العام وأنا كنقرا و كانش متوقع هادي زويونه، ما كانش قالت لك ما كنتش ناوية نجي انا الاولى، قالت لك حتى هاد المعدل راه جاها شحال قداش، ماشي زعما كانت ناوية تجي هي الاولى ولا علاش هذيك سبقاتني. شوفوا التواضع، تبارك الله عليك اخيتي، رسالة لك سنتي ومبروك عليك 19.48. راه ما ساهلاش اخوتي والله ما ساهله، ساهلوا منحه كل شهر غير هاد المعدل هذا. ستاش اثنين وتسعين. ماش مليحة. ها راه ولا شي حاجة ولا شي لا. 16. 16 92. كما هوش ال niveau تاعي. ال niveau تاعي ماهوش ال niveau تاعنا الكل. اسكت اسكت، انا بقول لك اسكت. بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى انساك وانسى ان انا حبيتك يوم، بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى انساك وانسى ان انا حبيتك يوم، ويجي النوم. شنو واقع؟ شنو كاين؟ علاش هاد الدراما وعلاش هاد ال stress وعلاش؟ صافي سقطتي، صافي تعاود العام ولا rattrapage اللي يكون خير فيه، وعاود العام وزير راسك. تبقى تمثلوا علينا كتجيو من تالي العام ما خلاوناش نقلو، ما خلاوناش. صافي عطيتي l'attaque ما يبقاش فيك الحال اصاحبي، عطيتي l'attaque ما يبقاش فيك الحال، صافي جبتو جهدي ما كفاش، المرة الجاية نعطي اكثر من جهدي. كتمشيو كتجبدوا النقلات ما جابش الله، كتخرج كتبقى ما داروش ما فعلوش، تما كتبقاو تزيدو فيه، وكيبقاو يجيو هاد الناس ديال السوشيال ميديا يبقاو يصوروكم، كتبقاو تزيدو فيه. ديال امك جاب النقلة في وسط الامتحان حتى التالي ديال النهار الامتحان عاد كتبدا تبريباري. شنو كيبريباري؟ النقلة، ويسقط وما يجيبهاش بدراع، ويسقط ويبقى عليك انا ما داروش ما خلاونيش كدا. سير يا بارد الكتاف، زير راسك، سير اجتهدوا، راجل طالع خاوي. شوفي كملت مليون في تيك توك. الله يبارك. وجات تصور ذكرى في بالي نقولها ورجلي. تسالي اخيتي تسالي، جابوا لك cadeau بمناسبة النجاح.